حبايبي الغاليين عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم تفريز الفلفل الالوان. واحده كده حبيبتي بتقولي انا كل ما اجيب الفلفل الالوان ده ما يقعدش معايا كام يوم ولا ايه باظ. وانتوا عارفين طبعا سعره عالي مش قليل. قلت لها طب ما تشيليه وتفرزيه. قالت لي ايه ده هو ده بيتفرز؟ قلت لها طبعا كل حاجه بقت بتتفرز دلوقتي. اي حاجه تلاقيها سعرها معقول في الوقت بتاعها ده جيبيها وشيليها عشان لو في وقت سعرها عالي تبقى انت كده كده موجودة عندك. وكمان عشان حرام مفيش حاجة تتخدر وتترمي، لان زي ما انتوا شايفين كل حاجة بقت غالية جدا وما ينفعش نرميها. انا قلت لها انا هقولك على وصفتي بقى فيه. رحت كده عند عربية الجيش لقيت الفلفل الحلو ده، الكيلو من الفلفل الاصفر ده عامل 10 جنيه. وكان عندي كده شوية من الاخضر ده قلت برضه احطهم معاه اللي هو القب البلدي العادي. وكمان لقيت الفلفل الاحمر ده كان عامل الكيلو منه 25 جنيه. قلت حلو قوي ده بره الربع كيلو عامل 20 جنيه. فكده كويس قوي بالنسبة لي. ممكن ساعات الاقيه اللي هو الكوبي، وساعات الاقيه اللي هو الطويل ده برضه حلو ومسكر وجميل جدا نفس النتيجة. فهعمل بيهم يا اما في الاصفر ده او في اللي هو الاحمر والاورنج دول، اي الوان عندك حلوة قوي بتبقى جميلة معانا وفي الأكل بتلفت نظر الأولاد وتخليهم ياكلوا كويس. أنا بجيبهم كده بقطعه وبفتحه من النص وبشيل منه البذر. بشيله بالطريقة دي كده عشان ما هقدرش بقى أي حاجة ونقعد نقطع فيها وتترمي. لا يا دوبك كده المكان بتاع البذر بس هو اللي بشيله. أنا بنضف كل الفلفل مرة واحدة علشان لما اجي اقطعه بقى كده على نظافة كده ورواق، وما يبقاش فيه اي بذور معايا وانا بقطع. زي ما انتوا شايفين كده جهزت كل الفلفل معايا، نضفته من البذور اللي فيه ومن الاماكن اللي بيبقى فيها خطوط بيضة كده. هبتدي دلوقتي ان انا اقطعهم. انا بحتاج شوية كده من الفلفل في بعض الوصفات عندي بتكون متقطعة شرايح طولية. لشاورما بقى لبعض حاجات تاني بتحتاج الشرايح الطولية دي، فبقطع كمية كده وكمية مربعات. لو انتي برضو بتحبي تحطي اللي هو على شكل دواير على البيتزا، تقدري برضو الفلفل قبل ما تفتحيه كده نصين تقطعيه على شكل دواير. انا بقطع على قد استخدامي واللي انا بحتاجه وعلى حسب وصفاتي اللي انا بحتاجه فيها ايه. هقطع كده كمية متساوية من كل لون علشان يبقى معايا الفلفل الالوان كلها متساوية مع بعض، مفيش حاجة اكتر من حاجة ولا اقل من حاجة. دي كده انا بحتاجها في وصفات هشيل كده جزء ده لوحده. وهعمل كمية تاني عليه. وكمان بحتاج شوية اللي هما بيبقوا مكعبات كده. في وصفات مش بتحتاجي فيها الفلفل شرايح، على حسب الاكل اللي انتي بتعمليه وعلى حسب احتياجك قطعي، ممكن تقطعيهم كلهم شكل واحد لو انتي بتحتاجي حاجة واحدة بس. تمام. انتي طبعا داخلين على رمضان، هتحتاجي الوصفات كتير بنحط لها فلفل الوان وبتبقى حلوة، وممكن سعره يبقى عالي الايام اللي جاية دي. فجيبيه في السعر القليل ده وشيليه هيقعد معاكي فترة طويلة. انا كان بيجي عليا وقت يبقى الفلفل عندي بس انا مش محتاجاه في حاجة، فلاقيه يبوظ بسرعة مهما حافظت عليه في التلاجة. عمره بيبقى قليل مش بيعيش كتير معايا الفلفل الالوان ده. فقلت الفكرة دي حلوة جدا ان انا اشيله افرزه لانه بيقعد معايا بقى مدة طويلة جدا ويبقى سهل في الاستخدام. وساعات بيجي وقت بيبقى سعره عالي جدا ما ببقاش قادرة اجيبه بس ببقى محتاجاه. هنا جبت بعد ما قطعته كله العلب اللي عندي. عندك علب عندك اكياس تقدري تحطي فيها. بحط فيها على قد استخدامي، انا ببقى عارفة هحتاج كمية كبيرة او كمية قليلة بحطهم فيها. ممكن العلبة دي تتاخد معايا في أكلة، وممكن احتاجها على مرتين على حسب اللي انا هحتاجه بشيل. لو انتي ما عندكيش علب برضو حطي في اكياس تلاجة عادية جدا. لو ما عندكيش برضو متوفر ان انتي تعملي كذا كيس، ما عندكيش مكان يعني تشيلي فيه، حطيهم كلهم في كيسة واحدة. وتقدري ان انتي تطلعي منها تكسري كده شوية، بيبقى سهل معاكي ان انتي تطلعي من الكيسة على قد استخدامك. خدي بقى منه شوية واشتغلي بيها. وطبعا احنا بنشيله مش بنطلعه يفك الاول وبعد كده نعمل بيه الاكل، لا ده بيتاخد وانتي بتطبخي على طول. وهو متفرز كده تحطيه على النار وتكملي اكلتك عادي جدا. عملت كمية كبيرة اهي وكمية حلوة هتقعد معايا في اي وقت احتاجه الاقيه. على حسب احتياجي
بشيل، ممكن احتاج الطبق ده يتاخد على مرة على مرتين. حلو قوي وجميل. واحنا الايام اللي جاية دي مش عايزين نهدر اي حاجة. ربنا معاكم ومعانا، اشوفكم بخير.